اذا وش عليهم لقمت؟ اذا وش عليهم تنضرب؟ ثواني بس تتحرك شوي. قول بسم الله. رشاش على جهتنا هون. يلا اضرب. مصطفى شو طيب عم نضرب. علينا نكست علينا. انزلوا جهزوا حالكم نزلوا. معنا إصابة؟ معنا إصابة؟ والله بجوز. الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! والله مشاهدنا. الله والله نفضح مولتنا شكل ضربة. صابت اصابت اصابت.